Hello guys، اليوم راح نسوي كباب، شيش كباب. خلنا عدله، طلع كبير. Okay، اختي الشاطرة دا تغسل الكرفس. اختي الشاطرة والنادرة دا تغسل لي الكرفس. Thank you sister. اختي راح تكمل الكرفس. شو تسموه؟ كرفس، بقدونس، ما يمروتني ما يمري له. وهو كذلك. عافية sister، عافية، اغسلي. درينا مغسلة، درينا عندنا. كيف اخي؟ وهذا الكباب صار، شغلت الفحم هدى، بس راح اخلي الكباب. الجو يمنا صيف، اجواء صيفية. هذا الكباب دا يستوي على نار فحم هادئ طبعا. باعوا الفحم شلون كباب. دا ينتظروني اسوي لهم الغدا، almost الغدا تقريبا استوى. باعوا شلون كباب. هذا بصل شوي، تقريبا صار. طل ثلاثة هنا وخلصت أسويهم ساندويتش. طبعا داريد أسوي برياني ورز وفاصوليا همينة وما يقبلون، يريدون شوي، فش أسوي؟ أريح راسي. وهذا الصغار بصل وسماق وطماطة وخيار وملح همينة. وهاي اللفات جاهزة. عد أسوي فاصوليا لحم بس ما يريدون. حنطي أكل لأبو كريس لأن هو يريد ساندويتش، ما يحب ياكل أكل عادي. يقول كاظم الساهر: سمرة حليوة ترد الروح، أبقى مقابلها وما أروح، أبقى مقابلها وما أروح. جبت لك الغداء، لك عيني تأمرني أمر. هذا شكو بداخل هذا اللفات؟ كباب. هي نفسية، هسه محتاجة شوية كباب. You welcome. عشان هذا شوية بيبسي. روح جيب منه. سوي عندهم؟ Yes. Okay. Bye. افرح مع ذاك، راح نتغدى.